السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سداسية سهلة جدا وبسيطة بمجموعة كبيرة من الألوان زي ما احنا شايفين، ونقدر نشتغل بيها كل الألوان اللي احنا حابينها لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو سجادة على الأرض بخيط الكريم أو خيط المكرمية. وممكن نستغلها استغلالات كتير جدا في الشنط، في الأحذية، في الطوائف، حاجات كتير جدا ممكن نستغل وحدتنا النهارده. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك، لكن طبعا نوع الخيط المتوفر عندك او اللي انت حابه تستخدميه تقدري تستخدميه، لكن النهارده انا هستخدمه متوسط السمك صوف مع ابره رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل باللون الاصفر وببتدي اكون الشكل السداسي بتاعي. بدايه الشكل السداسي بتاعنا هنكونه من دائره سحريه. ازاي بنعمل الدائره السحريه؟ بسيب مسافه من الخيط وعلى 2 من الاصابع بلف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام، لكن مش هجيب الخيط جنب بعضه، هعمل شكل حرف الاكس عكس بعض والف الخيط تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. اتكون عندي هنا حلقتين. هدخل بالابره بتاعتي تحت الحلقه الاولى واكون فوق الحلقه التانية، اسحبها من تحت الاولى تاني، الف ايدي واخرج الخيط من ايديا واحده واحده، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو، داخلين في الدائره السحريه. طرف الخيط الصغير اللي هو غير متصل بالشلة بحافظ عليه لانه هيقفل لي الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالبكرة برفعه على ايديا وابتدي اشتغل. طيب الدائرة السحرية بتاعتي لسه ما قفلناهاش عشان تسمح لي اشتغل بداخلها. بنقفلها ازاي؟ بلف الخيط واخرج من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده، بكون اشتغلت سلسلة. السلسلة دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول هي خلاص عملته، قفلت لي الدائرة السحرية، والدور التاني بيكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى. غرزتنا الأولى هي غرزة العمود بلفة بيكون ارتفاعها 3 سلسلة. طيب ارتفعنا منهم سلسلة اللي قفلنا بيها هرتفع عليها كمان 2، يبقى كده رقم 2 رقم 3. كده اشتغلنا عمود بلفة واحد لأني اعتبرت الثلاث سلاسل دول عمود بلفة واحد. هشتغل كمان عمود بلفة. وازاي بنشتغل العمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هدخل فراغي أسحب الخيط ألفه وأخرج بيه تاني، معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين، هنلف الخيط ونخرج من حلقتين. بكرر تاني العمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقوا حلقتين كده، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج، معايا 3 حلقات. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط وأخرج من حلقتين. لكن طبعا أنا مش محتاجة العمود التالت، أنا مجرد بس كنت بشرح لكم بيه. طيب احنا بعد ما اشتغلنا 2 عمود بلفة هشتغل سلسلتين، 1 2، وارجع تاني اشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 في نفس الفراغ. هنكون 6 مجموعات، كل مجموعة فيهم مكونة من 2 عمود بلفة، وما بين كل 2 عمود بلفة و2 عمود بلفة باخد سلسلتين مسافة، 1 2. طيب الدائرة السحرية بتاعتي زي ما احنا شفنا، لما حسيتها واسعة معايا شوية محتاجة اضيقها بشد طرف الخيط بضيق عفوا بضيق مركز الدائرة. كده عندي مجموعة 2. المجموعة التالتة كده 1 2 سلسلتين، 1 2. المجموعة الرابعة 1 2 سلسلتين، 1 2. المجموعة الخامسة، حاسة لسه بردك الدائرة واسعة بضيقها شوية، 1 2. كده 1 2 3 4 5 سلسلتين، 1 2. ونكمل اخر مجموعة عندنا اللي هي رقم 6، 1 2. كده المجموعات الستة بتوعي كملوا. طيب انا محتاجة اشتغل في سنتر او مركز الدائرة تاني؟ لا، يبقى طرف الخيط الصغير بشده، بقفل بقى المركز بتاعي او المنتصف بتاعي زي ما احنا شايفين. كده كونا 1 2 3 4 5 5 زوايا. فاضل لي الزاوية رقم 6 اللي هي بناخد لها 1 2 سلسلة، وبروح اقفل في تالت سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. بدخل كده بالشكل ده، ونخلي معانا طرف خيط البداية بردك ان احنا نثبته معانا، والف الخيط واخرج من تحتهم وتحت الحلقة معايا على الإبرة. طيب بالشكل دوت خلصت السطر الاول. السطر التاني هنبتدي نشتغله فين؟ هنبتدي نشتغله في السلسلتين، مش هشتغل فوق الاعمدة. طيب همشي على العمود التاني ده بغرزة منزلقة عفوا، وابتدي اغير اللون بتاعي. هجيب اللون الجديد بلفه حلقة على الهوا بالشكل ده،
ادخل الفها اخرج بيها، اقفل عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة اللي عندي على الابرة، وابتدي بعد كده امشي بمنزلقة لغاية الفراغ اللي فيه سلسلتين بالشكل ده. داخل الفراغ اللي فيه عندي سلسلتين هرتفع 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفة موجود معايا، واشتغل كمان في نفس الفراغ كمان 2 عمود بلفة كده، 2 لان اول واحد الثلاث سلاسل، 3 بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين اشتغلنا في كل فراغ هنشتغل 3 عمود بلفة. انا كده اشتغلت في الفراغ الاول، هاخد 3 سلسلة 1 2 3، هروح للفراغ التاني. فوق الاعمدة ما بشتغلش يا بنات، بروح اشتغل فوق السلاسل بس، يعني هسيب العمودين وهروح اشتغل في السلسلتين 3 عمود بلفة. 1 2 3، 3 سلسلة 1 2 3، واكرر فوق كل سلسلتين 3 عمود بلفة لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. 1 2 3، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. فوق كل سلسلتين بشتغل 3 عمود بلفة. هكمل وارجع كده. بيكون معايا خلص السطر بتاعي، يبقى خلصت اخر 3 عمود وبعدهم 3 سلاسل. هروح لتالت سلسلة ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. هشتغل بردك فوق السلاسل، يعني همشي بمنزلقة 2، وهبتدي اغير اللون الاخضر. تركيبة الالوان اللي انتوا حابينها طبعا تقدروا تشتغلوا بيها زي ما انتوا حابين، بس انا بحب انوع معاكم في الالوان. بتكونوا طبعا حابين ان يكون في اختلاف في الالوان كتير. بسحب اللون الجديد من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبمشي بمنزلقة على السلاسل، وابتدي ارتفاع 1 2 3، وبعتبره اول عمود بلفة عندي. هشتغل كمان 2 عمود بلفة كده، 2 3. بس كده؟ لا مش بس كده، داخل نفس الفراغ هشتغل 1 2 3، واشتغل تاني 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. اذا انا كده كونت زاوية من الزوايا الستة بتوعي. بس كده. طيب هنروح بقى ايه، قبل ما اروح للفراغ اللي فيه 3 سلاسل اشتغل فيه زاوية كمان، هشتغل سلسلة مسافة، واروح فوق ال3 سلاسل دول اشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3، و3 سلسلة 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ 1 2 3. الالوان بتاعتي يا بنات بسيبها ورا لغايه ما بخلص الوحده بتاعتي كلها، وفي النهايه خالص بقص، يعني بسيب منها 10 سنتي مسافه، واقص الخيط وبابره التنظيف بدخلها داخل من الخلف كده، بدخلها داخل الغرز بتاعتي كلها من تحت. طيب كده خلصنا ال3 سلاسل دول. هاخد سلسله مسافه وهروح المكان اللي فيه 3 سلاسل عندي هنا ده كمان، هشتغل فيه 3 عمود 3 سلسله 3 عمود، وبعد كده سلسله، وفراغ اللي فيه 3 سلاسل 3 سلسله 3 عمود 3 سلسله، وهكذا طبعا لغايه ما اوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. بعد ما اخدت سلسله في ثالث سلسله ارتفاع بقفل بغرزه منزلقه، وهمشي بمنزلقه هنا كمان، ومنزلقه كمان على غرزه العمود الثالث، وابتدي اسحب اللون الاصفر تاني من مكان اللون الاخضر، وامشي بمنزلقة بالشكل ده. داخل الفراغ اللي فيه 3 سلاسل هشتغل كالتالي. هشتغل 1 2 3 4. طيب الاربع سلاسل دول عبارة عن ايه؟ عبارة عن عمود بلفة وسلسلة مسافة بعدهم، وبعد كده هروح تاني في نفس الفراغ اشتغل عمود بلفة. يبقى انا كده اشتغلت عمود سلسلة عمود، بعد كده هاخد سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ هشتغل عمود سلسلة عمود 1 سلسلة عمود زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هاخد سلسلة مسافة وهروح للفراغ اللي فوق السلسلة اشتغل عمود سلسلة عمود 1 عمود، وبعد كده سلسلة،
وتاني في نفس الفراغ كمان 1 عمود، سلسلة مسافة. هتلاقي الزاوية هشتغل فيها عمود سلسلة عمود وبعد كده سلسلتين وبعد كده عمود سلسلة عمود في نفس الفراغ، عمود سلسلة عمود سلسلتين 1 2 عمود سلسلة عمود. اخد سلسلة واروح فوق السلسلة اللي تحت دي بشتغل عمود سلسلة عمود مرة واحدة بس، اما فوق الزاوية بشتغل مرتين، 1 عمود 1 سلسلة 1 عمود. بالشكل ده بيكون طبعا الشغل بتاعي. طيب بعد كده نكمل ازاي. فوق الزاوية بشتغل مرتين 1 عمود سلسلة 1 عمود وارجع سلسلتين، والمرة التانية 1 عمود 1 سلسلة 1 عمود. بعد كل حاجة بنشتغلها باخد سلسلة وبعد كده فوق السلسلة بشتغل مرة واحدة، يعني بشتغل عمود سلسلة عمود، وبكمل بقى الراوند بتاعي كله لغاية ما بوصل للنهاية بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني في النهاية 1 2 تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة. في نفس المكان اللي انا فيه هبتدي اغير للون التريكواز، اخر لون معانا طبعا بنبتدي نغير فيه، وهشتغل السطر دوت بيه، والسطر الاخير اللي هو اللي جاي ان شاء الله بيكون بنفس اللون الاخضر تاني. واحدة مميزة جدا وجميلة، شغلها شغل عربي حلو جدا. بسحب اللون الجديد وبمشي بمنزلقة لغاية السلسلة بتاعتي. فوق كل سلسلة بشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي. السطر ده ما مش هيكون فيه عندنا خالص سلاسل ما عدا مكان الزوايا، يعني فوق كل سلسلة بشتغل 2 عمود بلفة مباشرة. انا كده اشتغلت عمود، هشتغل تاني عمود، هروح بقى هلاقي هنا عندي دي مكان الزاوية. مكان الزاوية الوحيد اللي هي عند السلسلتين هشتغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود بلفة، اما ما بين كل 2 عمود واللي بعدهم في الفراغات العادية ما بشتغلش اي سلاسل. يعني انا كده اشتغلت 2 عمود مباشرة، هروح للزاوية اشتغل فوقيها 1 عمود 2 سلسلتين 1 2 وفي نفس الفراغ تاني 2 عمود بلفة 1 2. طيب هنا عملنا زاوية فوق السلسلتين اللي هي كانت زاوية اساسا، هنا هيقابلني هنا على طول هلاقي سلسلة هشتغل فوقيها 2 عمود بلفة 1 2 في نفس الفراغ. هنا بسيب العمود بروح للسلسلة اشتغل فيها 2 عمود 1 2. هنا عندي بسيب العمود بروح فوق السلسلة اللي في المنتصف اشتغل 2 عمود 1 2. فوق السلسلة هنا بشتغل 2 عمود 1 2. فوق السلسلة هنا 2 عمود 1 2. يعني على مدى السطر بتاعي كله في الاماكن اللي بيكون فيه سلاسل بس انا بشتغل فوق السلاسل بس يا بنات. فوق كل سلسلة فيه 2 عمود بلف، ما عدا بقى المكان اللي هو عند الزاوية اللي احنا وصلنا لها دي اللي هي 2 سلسلة. مكان ال2 سلسلة بشتغل مرتين، يعني 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2 1 2 وتاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة 1 2. وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. فوق السلسلة 2 عمود فوق السلسلة 2 عمود 2 عمود 2 عمود 2 عمود فوق السلسلتين 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. كده بنكون وصلنا خلاص لنهاية السطر، باقيلي بس اخر 2 عمود بلفة فوق السلسلة الاخيرة، واخر عمود هبتدي اغير فيه اللون. يعني بيكون عندي حلقة بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي الف الخيط اسحب اخرج، معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2 هسيب اللون التركواز وابتدي اسحب اللون الاخضر. واقفل بعد كده في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. السطر اللي احنا فيه دوت هيكون كله بغرزة العمود بلفة وما عنديش سلاسل، يعني هشتغل فوق الاعمدة مباشرة. انا كده قفلت فوق اول عمود هرتفع فوق منه 3 سلاسل 1 2 3، وطبعا كان تحتينا 3 سلاسل، يعني انا كده اشتغلت فوق العمود الاول. هروح بقى اشتغل فوق العمود التاني عمود زيه
وفوق كل عمود هشتغل عمود، بشتغل على العمود تحت الفراغ طبعا اللي بيكون فوقيه شكل حرف الفي في الضلع الامامي والحلقة الخلفية، الفرونت لوب والباك لوب. كده عمود، كده عمود فوق العمود. طيب هنا وصلنا للسلسلتين اللي هي طبعا كانت زاوية عندي، هشتغل فوقيها زاوية زيها، يعني 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 عمود، وبعد كده سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلفة. 1 2. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هنلاقي كلها أعمدة، فوق كل عمود عمود زيه بالظبط. ده كده أول عمود عندي، 1، واللي بعده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. وصلنا للزاوية اللي فيها سلسلتين، هشتغل فيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. 1 2 عمود و2 سلسلة 1 2، وفي نفس الفراغ 2 عمود بلفة. 1 2. وبنفس الطريقة بكمل طبعا الراوند بتاعي كله زي ما احنا شايفين. فوق كل عمود يقابلني عمود لغاية ما بوصل الزاوية، بشتغل جواها 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وبلف طبعا الشكل بتاعي السداسي كله لغاية ما بوصل للنهاية في ثالث سلسلة ارتفاع، بقفل بغرزة منزلقة. دي كانت الوحدة بتاعتي النهاردة، وحدة سهلة جدا وبسيطة لكن مميزة، والوانها كمان جميلة جدا. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. وطريقه تشبيك كتيره جدا، لكن طريقتنا هتكون باستخدام غرزه المنزلقه، وشرحت معاكم اكتر من 10 طرق تشبيك. اتمنى يا رب ان هم ينولوا اعجابكم، وكمان وحدتي النهارده يا رب تنول اعجابكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.